السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد في فيديو جديد على قناة زملكاوي. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر أهلنا في فلسطين، اللهم أعز فلسطين، اللهم انصر غزة، اللهم انصر من نصرهم واخذل من خذلهم وابعد عنهم كل شر يا رب العالمين. يا رب انصرهم بخير يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلنا على الله. بطولة كأس آسيا قطر 2024، وكنا نتمنى ان احنا نبقى موجودين هناك، لكن للاسف الظروف حكمت ان انا ما اقدرش اكون متواجد. قطر طبعا مبهرة في التنظيم، شفنا امبارح في الافتتاح والكاس لا، قطر ملاعب. انت تتفرج على كاس اسيا مونديالي، كاس اسيا بطعم قطر 2022 كاس عالم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنهارده هنتكلم عن منتخباتنا العربية، وهنتكلم عن يعني ملخص شامل كامل عن بطولة كاس اسيا في اطار التوقعات. باذن الله نص الحلقه تبقى توقعات، والنص التاني هنتناقش في منتخباتنا العربيه والحظوظ، وفعلا اسيا صعبه قويه. تابعوا معانا علشان ما يفوتكوش حاجه، واهم حاجه تصلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وبسم الله الرحمن الرحيم، يلا بينا علشان نبدا الحلقه. اللهم انصر اهلنا في فلسطين واعزهم يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ونبدا معانا قطر تنظم بطولة كاس اسيا. المنتخب القطري مش عايز اتكلم عليه كتير، لكن هو للاسف في الفترة الأخيرة بيقدم عروض مش كويس. كارلوس كيروش مشي لو نعرف، وجابوا مكان لوبيز وشفنا قد ايه المنتخب فيه تخبط. العملية القطرية صعبة جدا، عملية قد ايه ان هي محتاجة تطوير. مفيش تطوير في المرحله القطريه، لازم انت تصلح محترفين. الدوري القطري ما هوش منافس قوي، ما هوش في مستوى الدوري السعودي كده، بس لما نيجي على منتخب السعوديه. لكن في نفس الوقت انت برضو عندك اللعيبه مش محترفين يعتبر. كل اللعيبه يا اما تجنس ناس برضو مش على مستوى الاهميه، يا اما ماشي باللعيبه الموجودين عندك الدوليين. طب ماشي، نبدا في المجموعه الاولى. قطر ومع الصين ومع لبنان وطاجيكستان. المجموعه الاولى دي انا متوقع ان قطر تكون مركز اول، الصين يكون مركز تاني، لبنان مركز تالت، وهقول لكم ليه كمان شويه، طاجيكستان مركز رابع. قلت قطر مركز اول ليه؟ لان قطر المركز اول عشان خاطر حاجات كتير. اولا عامل جمهور الارض، انا بلعب على الارض وسط جمهوري. ثانيا ما فيش اختبار صعب في المجموعه دي، فقطر باقل مجهود زي امبارح كده كسبت على لبنان 3-0. باقل مجهود في المجموعه دي هتبقى مركز اول، فلذلك قلت ان هو هيبقى مركز اول قطر. المركز التاني الصين. انا الصراحه ما شفتش منتخب الصين اخر فتره، لكن الصين بتبدا ان هي بتطور نفسها في الكوره كمان شويه. لكن اعتقد اي منتخب هيقدر ان هو ياخد المركز تاني في المجموعه دي. لكن لبنان بعد الشكل اللي انا شفته امبارح، لا، لبنان مركز تالت كتير عليها كمان. وطاجيكستان مركز رباعي. المجموعه دي هيتاخد منها احسن توالت لبنان باذن الله. نيجي للمجموعه التانيه. استراليا هتبقى مركز اول، سوريا، اوزبكستان، الهند. انا اخترت استراليا مركز اول. المركز التاني سوريا بقيادة هيكتور كوبر، عصام الحضري، واستبعاد السومة هنتكلم فيه دلوقتي. واوزبكستان مركز تالت، والهند مركز رابع. لو هنتكلم استراليا مركز اول. الراجل ده استراليا منتخب، تحس ان هو منتخب اوروبي، منتخب عالمي، منتخب بيعرف يخلص، منتخب مونديالي دايما موجود في كاس العالم، دايما بيكسب، دايما بيعمل ارقام قياسيه. مسك ارجنتين نفضها كوره السنه اللي فاتت. لا، منتخب كويس، وهو فعلا ما فيش منافس ليه في المجموعه دي. مركز تاني اقول سوريا. ليه؟ برغم كل الانتقادات وكل المصاعب اللي بيواجهها كوبر في المنتخب السوري، بس لا، كوبر بيعرف يلعب الماتشات دي، كوبر بيعرف يقفل، كوبر بيعرف يزق الدنيا علشان يعمل شكل كويس. ممكن يبقى شكل دفاعي شويه، لكن في الاخر انتظر النتيجه من كوبر. كوبر مدرب ذكي جدا، والراجل عارف هيعمل ايه. واستبعاد عمر السومة طبعا الامر فني جدا، وكوبر دايما يحب ان هو يعمل لغط. اعتقد الموضوع ده يا اما هيبقى هيخلي كوبر في سبع فوق، يا اما هينزله سبع عرض تحت. فاعتقد كمان ان هو هيكون في حته سبع عرض، لان المنتخب السوري مش مطمئن، الاداء مش كويس. واستراحة كوبر يعني عاكك الدنيا شويه، بس انا اعتقد ان هو مركز تاني في وسط الكلام ده. رقم ثلاثة مركز تالت فيتنام المتطورة. فيتنام فعلا منتخب هنشوف هيعمل ايه، كل الامل عليه. اندونيسيا مركز
الهند قصدي مركز رابع. يبقى احنا عندنا استراليا مركز اول، سوريا مركز تاني، اوزبكستان مركز تالت، الهند مركز رابع. المجموعة التالتة المجموعة سي، ايران، فلسطين، امارات، هونج كونج. انا اعتقد ايران مركز اول، لان ايران منتخب عارف اسيا بتاكل ازاي، عارف الراجل ده عارف ازاي بيعدي الدنيا، الراجل منتخب اغلبهم محترفين، منتخب ذكي، منتخب بيعرف يتعامل في البطولات دي. لا اقول ايران مركز اول وبأريحية كمان. فلسطين مركز تاني. فلسطين مركز تاني، اعتقد انتوا تقولوا مفاجأة ازاي فلسطين وتخليها فوق الامارات. انا بقول فلسطين مركز لغرض اول حاجة، فلسطين واخدة دفعة معنوية جدا اعتقد بسبب الارض والجمهور وكده، دولة عربية بنلعب فيها. تاني حاجة كمان فلسطين اللعيبة مسترجلة قوي، وده باين قوي لان هم عايزين يوصلوا رسالة، وربنا يكرمهم ويوفقهم. انا بشجع ان شاء الله المنتخب فلسطين في البطولة دي. مركز ثالث الامارات العربية المتحدة، الاماراتس، اليو اي اي، الامارات. فترة أخيرة منتخب مش تمام، منتخب فيه تخبطات كتير، هنتكلم عنهم بالتفصيل لكن في حلقات قادمة. المنتخب الإماراتي مش كويس الفترة دي، وأعتقد كان مركز تالت، والمجموعة دي تاخد منها أحسن تالت، يعني الإمارات إن شاء الله تتأهل. هونج كونج مركز رابع. المجموعة الرابعة دي اليابان، العراق، فيتنام، اندونيسيا. أنا بقول المركز الأول اليابان. اليابان بسبب إن هي بقالها فترة طويلة بلا هزيمة. اليابان اللي كانت مفاجأة المونديال، حصان أسود المونديال اللي فات. اليابان اللي كانت لاعبتها اغلبيتها محترفة. اليابان بيسوما، يابان لعب كوبو، لعيبة كتير جدا مش قادر اتكلم كتير يعني. لعيبة كتير انا مش عايز اتكلم. في مينامينو. لا لا، اليابان حلوة، اليابان حلوة، وهو اعتقد ان هي صدرت المجموعة. واليابان الصراحة مرشح الاول على البطولة، مرشح الاول على البطولة من وجهة نظري، من وجهة نظري اليابان المرشح الاول على البطولة. نيجي المركز التاني العراق. العراق بطل كاس خليج. العراق رجولة، حماس، مدرب حافظ اللعيبة دي، اللعيبة بتقاتل وروح على البلد. لا اجمل روح واجمل علاقة، علاقة العراق. العراق برضو نشجعها في البطولة دي، كل التحية والتقدير للشعب العراقي. نيجي للمركز التالت فيتنام، والمجموعة دي هيتاخد منها مركز تالت فيتنام المتطورة. فيتنام كل التوفيق ليها. فيتنام مركز تالت ان شاء الله. أربعة اندونيسيا، خلاص هي اندونيسيا اصلا جاية مع العفش. المجموعة الخامسة المجموعة ايه، كوريا الجنوبية، اردن، بحرين، ماليزيا. المجموعة دي اختار كوريا الجنوبية مركز اول. منتخب اوروبي، منتخب لعيبة محترفين، عندك سون في توتنهام، وعندك لعيبة كتير جدا، عندك في بايرن ميونخ. آه، يعني عندنا ال المدافع المهم جدا بيلعب معاهم. لا منتخب حلو، منتخب حلو جدا. أه لا يعني انا اقول كوريا الجنوبيه. وكمان اداء في المونديال كان حلو، خرجوا من البرازيل باربعه لكن في الاخر منتخب يشد معاك. الاردن اول مركز تاني. الاردن على فكره عاملين اداء هايل، عاملين اداء هايل جدا. الفتره الاخرانيه كسبوا قطر في الوديات. لا لا لا، شغل عالي جدا جدا جدا. لا الاردن ارشحها مركز تاني في المجموعه دي. مركز تالت البحرين، واقول البحرين هيطلع احسن دولة في المجموعه دي باذن الله. كويس ان شاء الله. اربعه ماليزيا. ماليزيا ملهاش اي شكل، وانا مسرح ما بقولكش عليها عشان برضو ما اكونش ظالمها، لكن انت بتلعب برضو انا برشح دايما منتخبات العربيه. يعني انت بتلعب في قطر، يعني كانك بتلعب في البيت عندك، يعني جمهورك هيكون وراك وقطر قريبه جدا من جميع الدول العربيه في اسيا. فانت الموضوع كمان حتى لو هو غير كده عامل الجمهور هيأثر. وتلعب وسط جمهورك هتقطع نفسك عشان تفرح الجمهور ده. المجموعة السادسة مجموعة مجموعة السعودية. والسعودية عليها لغط وكلام كتير جدا وكلام كبير الفترة الأخيرة. السعودية الجمهور مش عاجبهم اللي بيحصل. ازاي القايمة تبقى عاملة كده؟ مانشيني، هل مانشيني ليه بيخبي الماتشات، اللي مش عايز يعرضها؟ في غموض، في كلام كتير عايز يتقال. لكن السعودية أنا برشحها متصدرة المجموعة دي، وهتكلم عليها كمان شوية. عمان، عمان مركز تاني. تايلاند مركز تالت. عمان مركز تاني عشان العوامل اللي قلت عليها قبل كده، عامل الارض وعامل الجمهور، وان انت تلعب في قطر في الموضوع مش صعب. اما تايلاند مركز تالت. تايلاند برضو تاريخها في الكورة مش قوي. قرقستان مركز رابع. يبقى احنا قلنا المتأهلين اربع توالت: لبنان،
فيتنام، امارات، بحرين. دول 4 دوائل. اما المتأهلين عندنا استراليا، سوريا، يابان، عراق، السعودية، عمان، كوريا، اردن، ايران، فلسطين، قطر، الصين. زي ما قلت كده. وان شاء الله خير، وربنا يوفق كل منتخباتنا العربية، وربنا يوفق منتخب فلسطين بإذن الله، ينصرنا ويبقى خير وخير الفترة الجاية. وانا متفائل يعني. بطولة ان شاء الله تبقى جميلة، تنظيم بإذن الله يكون هايل. قطر طبعا دايما مبدعة، دايما عالمية يا قطر، في حتة تانية يا قطر. ما تنساش صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما تنساش تدعي الإعلام في فلسطين. اللهم انصر فلسطين وأعزهم، واخذل من خذلهم، وأعز من نصرهم واخذل من خذلهم. يا رب سلك التوفيق. شكرا على المتابعة. يا رب يا رب وفقنا ونبقى محتوانا كويس. تشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولايك جميل، وقول لي رأيك في الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.